شلالات جبل أحد، شلالات جبل أحد في المدينة المنورة. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. اليوم الأحد 16 محرم 1444. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. مو شلال، شلالات، إلا شلالات والله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. الله الله، أمطار الخير والبركة. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم صيبا نافعا. ما شاء الله تبارك الله. المدينة المنورة سيدة البلدان، واليوم أمطرت فكان جمالا على جمال ونور على نور. الله الله الله. يا سلام، يا سلام عليك المدينة.